ألعاب معدة لتصدير ويتبين بأنها تحمل مواد سامة. انت طبختيهم؟ ايه انا طبختهم. يلا. مش حاطة ايدك بتشيزك قبل؟ لا. صراحة؟ لا، لأنه أنا محفظة. شو طيبين. الله لا يوفقك، سميتي لي معدتي. سميتي لي معدتي يا حيوانة. اي بطونتي، اي. يخرب بيتي. اي نسيتي لي السم أيها الجارة. انت اللي عملتيهم. حموت. GNN 2:10 المساء على الجديد.